تأكد كل واحد مننا في عنده من الخطأ والصح ما يكفي. ما فيني أنا بقول أنا فقط الصح وأنت غلط، لأني وقتها بكون أنا في قمة الغلط. ممكن واحد من هالمية يعمل تصرف سيء، بصير التوجه الإعلامي وكل شيء على هالتصرف السيء، العالم بتصير بتخاف من المية، مع أنه هو بس شخص واحد اللي عمل هالشيء هذا. أنا بخاف من نفسي. هذا الخوف من الآخر هو موجود بداخلي أولا. وقت اللي أنا عم بشتغل وأنا عندي ثقة بنفسي، مؤمن إيمان كامل بما أقوله، مؤمن إيمان كامل بما أريده، أنا ما بقى بخاف من الآخر. بدنا نغير كل العالم. ولذلك حدثت معنا هذه الانكسارات، حدثت معنا هذه الانهيارات، حتى في جسدنا الأمراض الكثيرة، الآلام، والآلام في المجتمع، في مستوى المجتمع وعلى مستوى البلد ككل. التغيير يجب أن يبدأ من الداخل. شكرا كثير دكتور مصطفى، كون معنا مرحبا ضيف بك. بالحلقة. مرحبا بك أخي عمر، أستاذ عمر. الله يسلمك يا رب. بالبداية أنا حابب تعرفنا شوي عن حالك وتقلنا شو الدوافع تبعك إنك تكون مختص بمجال الدعم النفسي وباحث بمجال أسرار العقل الباطن، وكمان يكون عندك كتب مترجمة بهالمجال بالإضافة للإضافات تبعك. فشو الدافع تبعك اللي خلاك تتخصص بالمجال، وكمان شو بتحب تحكي عن حالك؟ كثير كويس. قبل ما تحكي معي بخصوص الندوة، أو قبل ما نتعارف ويبدأ تواصلنا، كنت منزل من شيء من أيام على صفحتي لمحة عن تاريخ حياتي. من مم. أنا؟ والجواب السؤال اللي يسألوني دائما، أنا بسأل دائما طلابي: من أنا؟ فينك تسأل حالك هذا السؤال، من أنا، وبتجاوب عليه. دائما متابعيني بالكورسات، بالجلسات، طلابي في الجامعة دائما بيدخلوا على أول محاضرة في الجامعة: من أنا؟ أنا ناجح في مادة الدكتور مصطفى ولا راسب؟ جوابه بحسب جوابه على هذا السؤال، وعم يحدد مسيرته وطريقته في الحياة. لهيك بعتقد رح يعني أعطي شوية معلومات. مثل كل من الصفحة الموجودة الآن بالصفحة. الصفحة المقال كتير كتير كويس. بتمنى يدخل الجميع على صفحتي على الفيسبوك. ومن حوالي يمكن 4 أيام أو 3 أيام نزل من الذكريات هذا المقال. وأنا إنسان بسيط، هذا الإنسان البسيط اللي الآن تجاوز 70 من سنوات. شايف كيف؟ ولدت في قرية من أسرة بسيطة. مدرسة القرية كان فيها غرفة واحدة من الصف الأول وحتى الخامس مثل ما بتذكر، وأنا كنت بالصف الأول. بعد فترة قصيرة، كل أستاذ واحد طبعا، كل صف أعلى يسمي على الصف التحته، يسمي على الصف التحته. وصلت أنا بعد فترة قصيرة، أنا كان سمي على طلاب الصف الأول. نحن كنا 7 بالصف الأول. كانت المدرسة كلها بحدود شيء 20 أو 25 واحد مع أستاذ واحد. ونحن كنا 7 بالصف الأول. كان في عندي حلم، كان في عندنا النقص مثل ما عم بكتب هون. كنا عانينا من نقص، من عوز مادي، ولكن ربي أغناني أو أغنى عائلتنا نحن ككل بعوز معرفي. أغنانا بالمعرفة. مم. لم نبحث عن المادة، وإنما بحثنا عن المعرفة. ولهيك كانت مكتبتنا في البيت، في بيت العائلة في البداية، وفي بيتنا 4 حيطان باقي كتب، يعني بالآلاف. وما زالت أنا الآن أتكلم معك من موسكو، ما زالت مكتبتي في سوريا أيضا بهذا الشكل. على الرغم من أني كثير أعطيت وكثير وزعت وكثير كبيت، وبالأخص كتب بالاختصاص وبالعلوم الأساسية وما شابه ذلك، ما كان في حاجة إلى هيدي. كان مهم جدا. قارئ جيد الصف الثالث ابتدائي كنت روح على المركز الثقافي، والمركز الثقافي عندنا في اللاذقية كان يبعد عدة كيلومترات عن البيت. وطبعا وقتها هذه بالخمسينات ما كان فيه، بداية الستينات ما كان فيه مدارس، عفوا مواصلات للمركز الثقافي. نروح مشي. كنت من رواد المركز الثقافي، واستمريت هكذا حتى كبرت. أخذت البكالوريا وفدت بمنحة دراسية وبدون أي واسطة وقتها إلى الاتحاد السوفيتي. مم. وباختصاص أنا بدي إياه، باختصاص بحبه وأنا بدي إياه. كملت الدكتوراه هناك أيضا.
الاتحاد السوفيتي. صورتي في لوحة الشرف بالجامعة أو المعهد اللي كنا ندرس فيه ظلت معلقة عدة سنوات. كثيرين راح يسألوني طيب أنت خريج هندسي وهندسي كهربائية، بعيد جدا عن الاختصاص اللي عم بشتغل فيه الآن، مم. شو جابك لهذا العلم، علم النفس؟ قل لهم الحاجة أم الاختراع. مم. الحاجة أم الاختراع. وأنا بعمر العشرين طلعت برا البيت، عشت في سكن طلابي، عشت مع طلاب من مختلف الجنسيات، من مختلف الأعمار، حتى حياة طلابية، طعام طلابي، كل شيء، يعني أكل على الطريقة الطلابية، مطاعم طلابية وما شابه ذلك. كان عندي الكثير من المشاكل الصحية، وأنا منذ الطفولة، ما بس وأنا منذ الطفولة أيضا كان عندي الكثير من المشاكل الصحية. وجع رأس مم. كان عندي، وأنا بتذكر بالصف الثاني أو الثالث عم بذهب للصيدلية، هذه الصورة موجودة في مخيلتي، عم بذهب للصيدلية واشتري. وقتها كان فقط نوع واحد، أسبرين باير ألماني، القدماء بيعرفوه، أسبرين لوجع الرأس، مم. وجع رأس شديد. وهذا ظل مرافقني حتى بعد أن تخرجت من الدكتوراه بسنوات. غير هيك آلام في الساقين، آلام في المعدة. أنا شخص نحيف نحيف دائما، بس ما بعتبر حالي إنه هذه مشكلة، هذه مشكلة أبدا. رحت سافرت، آلام في المعدة مبرحة، زيادة حموضة أو نوع من قرحة المعدة، إكزيما في الإيد، في هذه المنطقة في اليد اليمنى، مم. رافقتني أكثر من 30 سنة. واو. إكزيما رافقتني أكثر من 30 سنة، ودورت العالم كله حتى بعد ما خلصت الدكتوراه، وسافرت من اليابان إلى إسبانيا وجبت لها دواء، وعالجت بموسكو، وعالجت بكل المستشفيات المركزية، من كل ما بلد سافر عليه يجيب له دواء، وبلا فائدة. مم. طب خلص، هذه بدها تضل مرافقتك، آلام المعدة هذه بدها تضل مرافقتك. بالمناسبة أنا هلا معي نفس الشيء. بالإيد اليمين. إيه ما هي في شوي باليسار هلا، وهي ما صار لها زمان. ايه، لا انا رافقتي 30 سنه. تمام. قصدي انا ما صار لها رافقتي، زمان، إنه من 2020 بس. وهلا صار لها اكثر من 20 سنه، بحدود ال 20 سنه نظيفه ايدي. مم. غير هيك شغلات كثيره وكثيره وكثيره. الطب الرسمي ما كان قادر مم. يحل هذه المشاكل. مم. ما خليت وسيله، وانا عم بدرس في موسكو، سواء في مرحله الماجستير الهندسي او الدكتوراه، ولا تعالجت منها مستشفيات مركزيه في موسكو، وبعد منها طبعا في اماكن ثانيه، وعندنا بسوريا، بلا فائده. بدك تضل هيك، بدك تتعود، بدك كذا. بدايه او النقطه الاساسيه اللي اعطتني الخيط، انا عم جهز للدكتوراه، اجتني تجيني فكره بين يوم والتاني، انه طيب اذا تحدد طائف الدكتوراه، بتحدد الموعد الدفاع عن الاطروحه حوالي 3 4 اشهر، يرسلوا الى كل الاتحاد السوفيتي. كانوا مجلس مؤلف من كل الاتحاد السوفيتي بهذا الاختصاص، بيرسلوا قبل 3 4 اشهر بيحددوا المده. طيب اذا بهاليوم هذا وجعني راسي، ولا حبه مم. ولا اثنين وثلاثه احيانا كانت تريحني، شو بصير فيني؟ قبل ما ندافع كان عندنا شغل لفوق راسنا، على دورنا. ما كان في كمبيوترات، ما كان في آلات طابعة، ما كان في راسمات، ما كان في كل شيء أنت بدك تقوم فيه. مم. المعادلات كنا كان نبعث لناس يطبعوا لنا مثلا الورقة، نحن بدنا نيجي نكتب المعادلات بخط إيدنا، والرسومات الهندسية وما شابه ذلك كلها نحن. ف4 5 شهور شغل لفوق راس. مم. خلصت الدكتوراه، انتبهت انه والله بهال4 شهور تقريبا ما وجعني راسي، تقريبا ما وجعني راسي. بس انا خلصت الدكتوراه، وبعد يومين ثلاثه وبلشت نوبات وجع الراس مره او مرتين بالاسبوع تيجي، وبقوه اكثر من الاول. اذا انا قادر، اذا الامر مرتبط فيني. وبهالفتره هذه بعد ما خلصت الدكتوراه، بلشت تظهر كتب في مجال الوعي الجديد. مم. اي في اواسط الثمانينات، اوائل الثمانينات، انا خلصت الدكتوراه في النصف الاول من الثمانينات، وبلشت تظهر كتب في الوعي الجديد. سابقا ما كنا بنعرف شو هذا الوعي الجديد، شو هذا العلوم الجديده، العلوم العقل الباطن، علوم الطاقه وما شابه ذلك، ما حد كان يحكي فيها. مم. حصلت على اول كتاب، نحن كنا بسوريا وعم بشتغل، جاي زوجتي من موسكو، اخذت جايبه مع، دائما نحن
رحلتنا رايحين اخذين معنا كتب وجاي راجعين جايبين معنا كتب. فجايبين معنا كتاب بهذا المجال، مباشرة قريته طبعا بالروسي. مباشرة قريته، بلشت أطبق فيه. وهذا الكتاب موجود بعتقد في المكتبة العربية، هو مترجم قديما، بس أنا ما بعرف إنه مترجم. وقت اللي قريته أنا مباشرة ترجمته مباشرة، وأخذته للمكتبة قالوا لي هذا مترجم. قلت معلش، وبلشت أطبق فيه، بلشت أستفيد، بلشت تظهر كتب أخرى. طبعا حسب قانون الجذب، أنت وين موجه أفكارك، أنت وين موجه أفكارك أنت تحصد، أنت تجذب ما تفكر به، ما تشعر به، ما تركز عليه. أنت تجذب ما تركز عليه. ومن هون بلشت تظهر في حياتي كتب أخرى، بلشوا يظهروا الأشخاص المناسبين اللي أنا بدي إياهم. كتاب ورا كتاب ورا كتاب. خلال فترة قصيرة تخلصت من وجع الرأس نهائيا. خلال فترة قصيرة أوجاع الظهر كانت تجي، أوجاع الظهر الأطباء قالوا لي حتى لابد من عملية. وفي بعض الأحيان منعوني أحمل كيس فيه كيلو ونص، ولابد من عملية. وما عملت عملية؟ الآن إيه لابد طبعا ما عملت، لا. آه. الآن وأنا بعد حوالي 35 سنة، الآن بطلع على الطابق الرابع وحامل بإيدي 15 كيلو بهون و15 كيلو هون على الطابق الرابع، لأنه أنا ساكن هون الطابق الرابع. البناية تبعنا 4 طوابق ما فيها مصعد، فبطلع على الطابق الرابع وحامل أحيانا 30 كيلو. وهذه تقريبا بفترات متكررة، أو بأعمال بالمزرعة أو ما شابه ذلك. وقت اللي بلش يتغير هذا الوعي، وقت اللي بلشت تتغير أفكارنا، وقت اللي بلشت تتغير مشاعري، تتغير مشاعري، توقفت عن النقد، توقفت عن اللوم، توقفت عن الإدانة، توقفت عن النقد واللوم والإدانة لنفسي وللآخرين. بلشت أحب حالي وأحب الآخرين. بلشت أنشر طاقة محبة. الآن أنا كل كورساتي، كل محاضراتي أبدأ لنعمل معا من أجل نشر ثقافة المحبة والتسامح، لتكون رسالتنا معا نشر ثقافة المحبة والتسامح، أعظم الطاقات الشفائية والبناءة في الكون. وأنا براهن أي واحد في هذا الكون يكون معه أي مشكلة اجتماعية، مشكلة ما صحية، في أي شيء، وقت اللي بيوصل إلى حالة من قمة المحبة والتسامح اللا مشروطين. تمام. ننتبه، محبة وتسامح مشروطين. والله يا ابني إذا بتعمل هالشيء أو إذا بتجيب 10 والله أنا بدي أحبك. هذه ما أنا محبة، هذه ما أنا محبة. تسامح، والله بسامحتك إذا ما بقى بتقول هيك، إذا أو بتسوي هيك سامحتك، هذه ما أنا مسامح. إذا وقت اللي بنوصل إلى حالة من المحبة والتسامح اللامشروطين وبننشر هذه الطاقة، وقت الواحد بيوصل إلى هذه الحالة لا وجود للمستحيل يعني. بيوصل إلى مرتبة الخالق. نحن خالقون. أنا دائما أبدأ أيضا كورساتي ودوراتي، اللي بيعرف الآن صار في عندي كورسات دورات وما شابه ذلك كثيرة. في نحن خالقون، بهذا الكلام البسيط نحن خالقون، وهذه خالقون بمهمة ربانية، بوعد رباني. نحن كلفنا بعملية الخلق ربنا. طبعا الحديث يطول والتفسير يطول. أنا وقت اللي عم بحكي في موضوع أسرار العقل الباطن، صاروا الكل بيعرفوا أني أنا كل كلامي في أسرار العقل الباطن. أنا عم بربط 3 علوم أساسية: علم الهندسة، علم الطب، وعلم النفس. عم بربطهم في علم واحد، ونحقق المعجزات. كل واحد منا قادر يخلق المعجزات، قادر يخلق المعجزات في حياته. ولا وجود للمستحيل. المستحيل موجود فقط في هذا الصندوق فقط. طالما عم تفكر انه مستحيل او مستحيل انجح بالامتحان، هذا كان سؤالي باول محاضرة دائما لطلابي في الجامعة: انت جاي على المحاضرة هذه ولا بتعرف شيء عن المادة ولا بتعرف شيء عن دكتور المادة؟ انت كيف قناعتك الان، ناجح ولا راسب؟ يطلع لي كم واحد من الحضور يرفعوا ايده: انا راسب. طيب ليه مبرمج حالك؟ انت امامك اما نجاح او رسوب، لسه ما بلشت وما درست الماده ولا عملت شيء، ليش انت مبرمج حالك على الرسوب؟ وبالتالي هذا قرارك، مش قراري، مش انا اللي رسبتك. بالمقابل
لو انت بتروح على هالماده وصارت والله احداث حقيقيه، لو انت بتروح على هالماده هذه اللي راسب فيها 17 مره، احد الطلاب رسب عفوا 16 مره، راسب 16 مره، بس انت قررت طبعا بعد حضوره لدوراتي، انت مم. قررت انا ناجح، وكيف ما كانت الاسئله، وعند اي استاذ بده يجي يحط الاسئله انا ناجح، انت ناجح، انت اللي بتبعث له للاستاذ هذه الذبذبات وتقول له انا ناجح، بتحط له علامتك، انت خالق. أنا حابب أحكي هون، هي كتير تفضل. كتير فكرة حلوة. ونفس الشيء ممكن نطبقها هلا نحن وعم نحكي على البلد. نحن هلا كل شيء بايدنا. يعني ممكن الواحد يقول نحن بعمرنا ما بنصير مثلا، هي برمجة. ايوه او برمجة بنقول هلا نحن بايدنا نعمل كل شيء طول ما نحن ايد وحدة وعندنا النية انه نبني البلد نعمل معجزات. طبعا، وانت عم تشوفي يمكن صرت عم تتابع، انت عم تتابع صفحتي، انت صرت عم تتابع صفحتي، ودائما بين فتره والتانيه بالحب نعمرها، مم. بالحب نعمرها، لننشر معا طاقة المحبة والتسامح. شوف طلعت أمواج من هون سابقا، وقت اللي كان النظام طلعت أمواج، كيف بدي أحبهم كيف بدي سامحهم هدول اللي سووا معنا كذا كذا كذا، وهلأ تطلع أمواج أيضا من البشر كيف بدي أحبهم وكيف بدي سامح. إذا خليك عم تتأذى، هذا اللي بيقول أنا كيف بدي سامح لواحد أذاني، بقول له أنت عم تأذي حالك مش هو عم أذى. تمام. وهدول اللي دقيقة، وهدول اللي بيقولوا لي أنا لا يمكن سامح، بقول له إذا خليك عم تتعذب، خليك عم تتألم، أنا ما إلي دور. تفضل. انا حابب اقول لك شغلة، انا فهمان عليك وحابب تشرح بطريقتك ممكن تقدر تعبر بطريقة أحسن الفرق بين المسامحة والعدالة. يعني أنا ما فيني أجبر الناس اللي بدها يكون في عدالة وقصاص من المجرمين إلى آخره إنهم يلاحقوا المجرمين ويعملوا عدالة، تمام. بنفس الوقت بقول لهم إذا أنت ما قدرت تسامح من جوا، بغض النظر شو بدك تعمل أنت عدالة بالمجتمع، إذا ما أنت قدرت تسامح من جوا ما حتقدر تعيش بسلام. صح؟ أنت عم بتوافقني أول تأذي شيء؟ حالك. هذه طبعا فرق، لا يعني المسامحة، دائما بحكي في هذا الأمر، لا يعني أني أنا سامحت أسمح للشخص اللي أذاني يرجع يركب على رقبتي مرة ثانية أو على ظهري، لا، في حدودي الشخصية، لا أسمح له بدخول عالمي الخاص ويرجع مرة ثانية يأذيني. إذا واحد آذاني ما كذا، في هناك قانون يحاكم، تمام. قانون يحاكم، أنا طاقيا بسامحه مم. وبتحرر من عالمه، بخرجه من عالمي الخاص، بخرجه من عالمي الخاص، يمكن ما عاد بقى أتواصل معه، بس إذا شفته سلم عليه وبمحبة، مم. سلم عليه وبمحبة وبكمل، بس ما ضروري ارجع. وإذا كنا مثلا أصدقاء قريبين أو كذا كذا، ما ضروري ارجع الى نفس الحاله. ازواج وزوجات كثير حالات من هذا النوع، كيف بدي سامحه اللي سوى فيني هيك واللي كذا واللي كذا واللي كذا. لا، انت اللي طلبتي هذا الشيء، انت اللي من طلبتي هذا الشيء، بدك تحلي مشكلتك، اول شيء بدك تسامحي وتحطي حدود لعالمك الخاص. نحن المشكله لم نتعلم وضع الحدود الشخصيه، مم. حدودنا الشخصيه. كثير من الأمهات، كثير من الزوجات، كثير من حتى من الأزواج، طيب كيف بدي مثلا ما وافق على طلباته، كيف بدي كذا كيف بدي كذا، وكل ما وافقت كل ما استعبدني أكثر، أو كل ما هاني أكثر، وكل ما كذا. إذا لأنه أنت لم تحترمي نفسك، ما بتحبي حالك، ما بتحترمي حدودك الشخصية. كل واحد منا له هالة حقل طاقي، وقت اللي أنا هالحقل الطاقي أنا نفسي خردقته، فصار أي واحد من الخارج صار بده يدخل ويسبب لي مشاكل. أنا بدي شكل هذه الهالة الطاقية، الحقل الطاقي حولي، خليه يكون متجانس متين، وحدودي الشخصية قد مم. يكون الحدود الشخصية أنه أنا لنفرض العلاقات، أنا بدي أطلع على الشغل برا البيت، أنا بدي أتوظف، ممنوع تتوظفي، ممنوع تتوظفي طالما أنت وافقتي على طلباته، فرح يستعبدك في أشكال أخرى. مم. استمر هذا الاستعباد من البداية، قل له هذه حدودي وهذه حدودك، يجب أن نضع لكل واحد حدوده الشخصية ويعرف وين البداية ووين النهاية. تفضل. دكتور مصطفى، أنت حكيت من قبل على مستوى الوعي.
ونحن هلا هذا الوعي اللي عم نحكي عليه، والواحد يعرف شو يعني عقل باطن، شو يعني برمجة، كيف نحن هي بتأثر علينا وعلى حياتنا كلها. كيف نحن بنقدر نرفع مستوى الوعي بالبلد لحتى ننمو كلنا كمجتمع بالتركيز على الأمور هي. هلا نحن كل واحد عنده وعيه الخاص، وعيه الخاص بطريقة أفكاره، مشاعره، أحاسيسه، تصرفاته، عم يجذب إلى حياته. طبعا هذا حديث مطول وعم ياخذ أيام معنا أحيانا بالدورات مشان التفسير العلمي لهالشغلات هذه. عم يجذب إلى حياته كل ما يحدث معه، سواء بده إياه أو ما بده إياه. مم. أي أنا كفرد وقت اللي نحن مجموعة بشرية، شوف شو هي الأفكار اللي عم نفكر فيها. هي أفكار الكراهية، الحقد، الضغينة، الطائفية. رح تشوف المجتمع ممزق مم. في مستوى الوعي الجمعي. إذا كانت هيك أفكارنا فرح تشوف المجتمع ممزق. إذا كنا عم نفكر ونبث طاقة محبة، طاقة مسامحة، طاقة عيش مشترك، مم. أنا أتقبل الآخر كيفما كان. الآخر أخطأ معي، أنا أيضا أخطأت معه في مكان ما. تأكد كل واحد مننا في عنده من الخطأ مم. والصح ما يكفي. ما فيني أنا بقول أنا فقط الصح وأنت غلط، لأني وقتها بكون أنا في قمة الغلط. وقت اللي أنا بدي أقول أنا فقط صح وأنت غلط، أنا في قمة الغلط. والآخر وقت اللي بده يقول أنا الصح وأنت غلط، كمان هو في قمة الغلط. كل واحد عندنا عنده أخطاء، عنده صح وعنده غلط. فبدنا ننتبه وين الصح ووين الغلط، ونركز على الصح. وقت اللي بنركز على الصح، وقت اللي بتقبل الآخر وهو بيتقبلني، تأكد الوعي الجمعي رح يبني مجتمع راقي. مم. دول كثير استطاعت بهذه الطرق أنه تنتقل من حالة صراعات مذهبية طائفية عرقية واقتتال يعني لا يتصور العقل. أمثلة على ذلك جنوب أفريقيا. مم. ما حدث في جنوب أفريقيا ما كان أحد بيتخيله من إبادات ومن تمييز عنصري. وقت اللي انسجن نيلسون مانديلا، انسجن بسجن جنوب أفريقيا 27 سنة، لكن كان عنده فكر: مم. أنا بدي أطلع من هنا وشو بدي ساوي. غيره استسلم وراح، بينما هو كان دائما فكره: أنا بعد ما بدي أطلع من هون أنا شو بدي ساوي. طلع من السجن، غير تقريبا، عمل تغيير في العالم كله، غير نظرة شعبه إلى طريقة التعامل بين الفئات المتقاتلة. وقت اللي طلع سامح كل الذين أساءوا له، مم. سامحهم. وحتى بيقولوا عين سجانيه في مناصب عنده رفيعة. والكل والكل طلعوا ببلدهم نحو الأعلى. الآن جنوب أفريقيا من الدول الراقية. أيضا رواندا بإفريقيا صار فيها هن قبيلتين أساسيتين. صار فيها خلال أقل من سنة صراع دامي بنتيجة هذه الحرب. بحدود السنة راح فيها بحدود المليون شخص، يعني قتل على الهوية بكل معنى الكلمة. وقت اللي إجا إنسان تمت المصالحة، وإجا إنسان شريف، ما قالوا هذا أنت قتلتني وأنا ما بحطك في القيادة. لا، الكل طلعوا وبنوا رواندا. ورواندا الآن تعتبر، ما بعرف إذا هي من حوالي 20 سنة، إذا شباب الجيل هذا بيتذكروها ولا لا، بس هي أمثلة. مم. أمثلة. الآن رواندا من أرقى الدول الإفريقية تقريبا بكل شيء. ونزلت من الشهر الماضي أنا منشور عن هذا الأمر عنا. إذا نحن قادرون، بس بدنا ننطلق من طاقة المحبة والتسامح وتقبل الآخر أيا كان. القانون بياخذ مجراه، مم. القانون لازم ياخذ مجراه. بس الكل مذنبون. إذا بدنا نقول أنت مذنب، في نقول لك الكل مذنبون، وكل واحد مننا أخطأ في مكان ما بحق سوريا. نحن في سوريا كلنا مذنبون، وكل واحد منا أخطأ في مكان ما بحق سوريا. بتصور وهيك لهيك. إذا بدها تبدأ المحاسبة، أنا برأيي ما بيطلع ولا واحد شريف، ولا واحد بيطلع بريء. لذلك بدنا نقول نحن بدنا نسامح. وأنا هذا شعاري دائما: نحن بدنا نسامح ونبني البلد. الآن طبعا بالنسبة للي عم يتابعونا الآن وبدهم يتابعونا 40 55 تقريبا سنة، 54 سنة، أكثر من 54 سنة ونحن نعاني من الوحدانية.
وهذه هي قاتلة. مم. الوحدانية في الحكم، التعصب لمبدأ معين، تعصب لطائفة معينة، التعصب لحزب معين، هذه قاتلة، مم. بتجرنا إلى الويلات. بيقولوا لك الديكتاتوريين بنوا في بلدانهم، بنوا، ولكن كلهم انهاروا وحدثت انهيارات عظيمة جدا. أنا عشت بالاتحاد السوفيتي، صار لي مع الاتحاد السوفيتي ومع روسيا أكثر من نصف قرن، تجاوزت نصف قرن بشكل منيح، ماشي. وشفت كيف كانوا. وحدانية الرأي قاتلة. مم. هذول اللي ما بدهم يتحاوروا مع أحدا، وهذول اللي، وبالأخص الآن ماشي، خلينا نوجه الحديث بهذا الاتجاه، اللي مم. نحن غير، نحن حررنا ونحن اللي بدنا نحكم ونحن الصح وهدوك غلط وهدوك غلط. بقول لهم حتى ربنا اقرأوا القرآن، وهذه أنا كمان بجيبها بدوراتي وبشكل كثير مفصل. اقرأوا مم. القرآن وشوفوا إنه حتى ربنا اللي عنده القدرة الكلية، إجا واحد خالفه، إبليس خالفه، الشيطان خالفه، قال لهم إني جاعل في الأرض خليفة لي فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. إبليس قال له لا، أنا ماني موافقك، أنت غلطان يا رب، أنت مم. غلطان يا رب. ربنا القادر على كل شيء مسحه لإبليس، مم. وما أبادوا، ما أبادوا، ما دمروا. شو سوى معه؟ تحاور، وهذا هو أكبر حوار حر ديمقراطي في الكون. لو يفهموا هدول اللي عم يقرأوا القرآن أو اللي عم يتسلطوا أو بدهم يحكموا لنفرض باسم فئة معينة أو كذا، أكبر حوار ديمقراطي في الكون بين ربنا صاحب القدرة المطلقة وبين واحد إجا عارضه، وبين واحد إجا عارضه وقال له لا أنت غلط. تخيل اللي عم يصير الآن لو واحد في زمن النظام السابق عارض، شو كانوا يسووا فيه؟ مسحوه مم. بالأسيد، وهذا صار. والآن عم يصير نفس الشيء. واحد واحد عارضهم قبل فترة وقال لهم أنتم ما انكم مضبوطين، أو هلق عم يعارضهم، هلا عم يعارضهم كمان. ما بتعرف شو النتائج. إذا نحن نقرأ ولا نعي، هذه مشكلتنا. مشكلتنا هذه الكرسي اللي قاعدين عليها. أنا قعدت على هالكرسي هذا، غير ربك ما بقى بيشيلني. تفضل. أنا حابب أسألك، بما أنك كنت تحكي على تقبل الاختلاف وتقبل الآخر، واحد من العوائق الأساسية لنوصل لهالشي هو الخوف من الآخر. ومن ضمن الخوف التهويل اللي بيصير. مثلا لنقول مجموعة، مين ما كانت هالمجموعة فيهم 100 زلمة، ممكن واحد من هال100 يعمل تصرف سيء، بصير التوجه الإعلامي وكل شيء على هالتصرف السيء، العالم بتصير بتخاف من ال100، مع إنه هو بس شخص واحد اللي عمل هالشيء هذا، وبنصير بنخاف من كل ال100. كيف فينا مظبوط، نتجاوز هالشيء؟ مظبوط. ليش أنا بخاف من الآخر؟ لأنه أنا ما عندي ثقة بنفسي، أنا بخاف من نفسي. هذا الخوف اللي من الآخر هو موجود بداخلي أولا، يعني أنا خايف حتى من نفسي. إذا عملت هيك يمكن أغلط، أو إذا عملت، خايف. خايف إذا حكيت هيك شو بدهم يسووا فيني، شو أو شو بدهم الكذا، لأنه ما مم. عندي ثقة بنفسي. وقت اللي أنا عم بشتغل وأنا عندي ثقة بنفسي، مؤمن إيمان كامل بما أقوله، مؤمن إيمان كامل بما أريده، أنا ما بقى بخاف من الآخر. مم. ولازم ننتبه أنه ربنا لم يخلق البشر نسخة طبق الأصل، إن جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن مم. أكرمكم عند الله أتقاكم. لو بدي ربنا يخلقني أنا والآخر بنفس الصيغة ما كنا اختلفنا، بس لو خلقنا بنفس الصيغة هذا الكون ما كان تطور، ما كان ارتقى. وقت اللي ربنا خلق هذا الكون ما أبادوا لإبليس، ما أباد المعارضين له، قال له أنا خلقتكم روحوا أنتم اعملوا شو بدكم، بس انتوا اللي عم تجيبوا لحالكم، انتوا بتدخلوا حالكم الى الجنه الموعوده او الى النار الموعوده. انتوا اللي بتعمروا بلدانكم او بتعمروا هذه الارض اللي عايشين عليها، او انتوا اللي بتدمروها. هذا القرار لكم مش الي. تيري ما منتبهين لهذه الناحيه. لو ربنا بده يخلقنا نسخه واحده كان الامر مختلف، بس هو قالنا وبشكل واضح إن جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. مش أكرمكم اللي قاعد على الكرسي، مم. أكرمكم اللي هو الأتقى، اللي هو الأعدل، اللي هو الأحسن مع الآخر. الأعدل مع مين؟ مع الآخر. مم. أنت بقدر ما بتعطي الآخر، بقدر ما بتمنح الآخر من عدل، من تقوى، وقتها بتكون
عند ربك محبوب. تمام. وأنا ما بتذكر تماما بالإنجيل، بس بتذكر إنه هذا الشيء مجمع عليه بكل الأديان. يعني أنا كل الأديان اللي بعرفها على القليلة بالإنجيل، حتى قريت بالتوراة. وطبعا حتى إذا بدك تحكي عن غير ديانات، هذا الشيء يعني هو لأنه هو أنا قارئ لكل الأديان يا عمر. أنا قارئ وقارئ جيد لكل الأديان من خلال عملي بهذا المجال. قارئ تمام. جيد لكل الأديان وفي للأسف. إجماع على هالشيء، صح؟ إيه للأسف، إيه طبعا. للأسف وين المشكلة بتصير؟ وقت اللي نستخدم الدين في السياسة، هنا بقى بتصير المشكلة. أي دين كانت، أي طائفة، أي مذهب، وقت اللي استخدموا بسخروا للسياسة، هون بقى بتصير مشكلة، وما بقى له علاقة بربنا. مم. ما بقى له علاقة بربنا. حلو كتير دكتور مصطفى. أنا حابب هلأ نروح شوي نرجع مرة تانية للفرد. قديش مهم نحن نركز على الدعم النفسي بهالفترة هي، ونكون واعيين إنه الشخص اللي بيطلب دعم نفسي بأي طريقة، أو بيروح عند طبيب، أو بيروح عند أي مختص بالمجال الدعم النفسي، هو شيء أول شيء ما له غلط ولا هو جنان. وأنا حابب أحكي عن تجربة شخصية بهالموضوع هذا. أنا بعد ما طلعت على أوروبا، وطبعا هذا الشيء في كثير عالم ما تحب تحكيه، لكن أنا تعالجت علاج نفسي عن معالجين نفسيين بمجالات مختلفة. هذه فينا ما نسميها علاج نفسي، لأنه البعض بيخاف من كلمة العلاج، يعني أنا ما هو مريض هذا اللي نفسي. بيقول لك إياه، نحن ليش دعم، نخاف؟ أنا نفسي، ماني خلينا خايف من نسميه الشيء. دعم نفسي، سبورت، تمام. أو لنقول أنا بسيكوسبورت. رحت عند دكتورة نفسية، ما عندي مشكلة، إيه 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 وتعالجت إيه، وتحسنت. البعض يحكي هذا الكلام. كلنا نحتاج، سواء بهذه الظروف أو بأي ظرف آخر. أنا تمام، عامل هذا اللي كورسات حابب عند منك مدربين اسمع منك. عالميين، أنا عامل كورسات عند مدربين عالميين كبار، وعند كذا آه، عندهم بعشرات الكتب ومراكز عالمية، عامل عندهم كورسات. بقول حتى أنا، هو بقول حتى مم. أنا أحتاج لواحد يجي منكم يعمل لي جلسة. في عندنا دائما صراعات داخلية يجب أن نتحرر منها، نتخلص منها. تخلصنا من صراع معين، بعد جمعة جمعتين بعد شهر بيظهر صراع آخر، تظهر مم. مشكلة ثانية. نحن دائما بحاجة إلى هذا الدعم النفسي والشحن النفسي والشحن الطاقي. فلا تخافوا، للجميع بقول. وقت اللي بتسمع انه والله فيه دوره بالدعم النفسي، لا تخاف والله اذا رحت لهناك بده يكون شو هذا مريض يعني. لا لا، هذا ما انت مانك مريض، انت مثل ما انت بحاجه انا ايضا بحاجه. هذا امر طبيعي جدا. الان بالمناسبه، الكم المعلوماتي اللي عم ينزل او عم ينهال على الشخص، على الوحده البشريه خلينا نقول، او الشخص، مقارنه مع الكم المعلومات اللي كانت عم تنهال على نفس الشخص قبل 50 أو 60 أو 100 عام، بآلاف المرات أكثر. مم. وبالتالي هذا عم يسبب له ضغط. مم. هذا عم يسبب ضغط، وضغط هائل وكبير جدا جدا. يجب أن مم. يتحرر من هذا الضغط. عم يسبب له توتر. إذا ضلينا متوترين، كمان أنا بكورساتي ودوراتي عن بأسرار العقل بحكي عن التوتر والتشنجات. إذا ضلينا متوترين، نحن عم نجيب المشاكل والأمراض والآلام إلى حياتنا. ليش؟ لأنه هذه عضلاتنا مبنية بحيث أنه تتشنج، تتقلص لفترة زمنية محددة لأداء مهمة معينة، ومن مم. ثم تتمدد، ترتخي. ترتخي ترجع بتشحن حالها بالطاقة، وبترجع مرة ثانية بتتشدد وبتتشنج، تتقلص لأداء هذه المهمة. إذا ظلينا متشنجين، ومعظمنا الآن متشنج بالأخص في هذه الأحداث. رح أجيب مم. لك مثال بسيط، مثال بسيط. هي الفنجان وزنه 100 جرام، إذا حملته الآن أنا بإيدي هيك وبدي أشرب لي دقيقة، كل عضلات الأصابع، الكف، اليد، الرسغ، الكتف، كل عضلات الجسم تشنجت لأداء هذه المهمة مشان ما يوقع. مم. توترت، تشنجت، شربت ورجعته، أعطيتها راحتها مرة ثانية، شحنت حالها بالطاقة من جديد. طيب الآن إذا جبت هذا الكاس نفسه اللي وزنه 50 جرام أو 100 جرام، وحملته مم. ساعة وساعتين ويوم ويومين، حامله أنا خايف مشان ما يوقع ينكسر، شو راح يصير فيني؟ بعد كذا ساعة أو بعد يومين ثلاثة راح انهار. مم. روح كل عضلات جسمي راح تطلب دعم خارجي.
نحن الدعم كله لازم يكون داخلي، بس الآن ما بقى عم بعطيها، ما عم بسمح لها تشحن حالها بالطاقة، فبدها دعم خارجي، بدها أدوية، بدها طبيب، بدها كذا. لذلك نحن الآن بهالظروف اللي عم نمر فيها عم نتوتر، كلنا عم نتوتر. لهيك بين فترة والتاني نحن بحاجة لإعادة شحن، وإعادة الشحن بطرق مختلفة جدا. تفضل. تمام. أنا كنت حابب أسمع منك الطرق لحالك دكتور كملت. الطرق اللي أنا شفتها منك واللي بعرفها هي مثلا عن تأمل، التنفس، الشعور بالجسد. ممكن تحكي لنا شوية طرق عملية إنه كيف نحن بنقدر خصوصي بهالوقت، بس كمان دائما نتعود إنه نعمل هالتمارين هي لحتى تروح الطاقات السلبية من جسمنا. هلا طرق إعادة الشحن طرق مختلفة، مثل البطارية. نحن بطارية، مم. خلية، بطارية حقيقية. استخدمتها فرغت البطارية، لازم تشحنها البطارية مرة ثانية من جديد، لازم تشحنها من جديد مشان تعطيك كهرباء. وأيضا نحن كذلك لازم نشحن حالنا. طرق إعادة الشحن تختلف من شخص لآخر، من موقف لآخر، من حالة لأخرى، ولكن بشكل عام الجلسات التأمل والاسترخاء مم. مفيدة جدا جدا جدا، وهذه بنمارسها بكل دوراتنا وبكل جلساتي. التأمل والاسترخاء، التنفس اليوغي البطني مهم جدا. تنفس اليوغي البطني، وأنا في حالة توتر، في حالة تشنج، معصب، بدي كسر، بدي دائما كله قبل حقك تروح تكسر، معلش حقك تروح تكسر، بس قبل ما تقوم بالفعل اعمل ولو كذا مرة. أنا طبعا بنصح 9 مرات، بس بقول لهم اعملوا مرة واحدة أو اثنين تمرين التنفس. قبل ما بدك تروح تكسر، بدك تضرب مرتك، بدك تضرب عدوك، بدك تضرب كذا، بدك تكسر الباب لأنه ما عم يفتح معك، اعمل تمرين تنفس. يا أنت مغمض عينك أو أنت مفتح، وأنت كيف اعمل تمرين تنفس بطيء جدا جدا شهيق، انفخ بطنك إلى الأمام. بالمناسبة في البعض وهن عم يتنفسوا عم يدفشوا بطنهم لورا، وهدول عندهم مشاكل كثيرة. إجاني كذا حالة من هالحالات، عندهم مشاكل كثيرة. الآن مع الشهيق أنا بدي أنفخ بطني، لذلك اسمه التنفس البطني الكامل. بدي أعبي الرئتين بالهواء الشهيق بالكامل، ببطء ببطء ببطء. طبعا إلى ممارسات مختلفة، كيف عم بتخيل كيف هالطاقة الشفائية عم تدخل إلى جسمي، عم تشحنني بطاقة الشفاء والسلام والأمان والمحبة، كيف عم وجه الخلية اللي بدي. نحن الآن بشكل عام عم نحكي، نعمل تمرين تنفسي بعمق جدا وبطء شديد. بعمل حبس، لا شهيق ولا زفير، عشان تبادل الطاقي. بعدين زفير بطيء بطيء بطيء، برجع بطني، برجع صدري لورا، بدفش آخر قطرة هواء فاسدة في الرئتين. تمرين التنفس هذا بالبدايات بيجي لعندي متدربين جدد، ما فيهم ياخذوا، يعني اذا كتروا كله شهيق حبس، شهيق حبس زفير، ممكن يوصل عندهم ل8 عدات او ل10 عدات. مم. انا بقول لهم تابعوا، كملوا، وصلوه لل20 عد الشهيق حبس زفير، وصلوا لل20 ل30 عد اذا فيكم. الحبس بحدود تقريبا بحدود نصف الزفير او الشهيق، والشهيق والزفير تقريبا متساويين. الزفير شوية أكثر من الشهيق ممكن. طيب الآن نسوي هذا التمرين مرة اثنين ثلاثة. إذا في عندك وقت سويه 9 مرات قبل ما تنام، سويه 9 مرات قبل ما تقوم بأي عمل مزعج، أو سمعت خبر مزعج، سمعت خبر، كلنا قاعدين والله إجاني خبر مؤلم مزعج، رحيل شخص من الحياة بيهمني كذا، شو بالنهار قبل أن تتصرف أي تصرف عود. وأيضا وأنت عم تعمل الشهيق والزفير، عم تحمد وتشكر، عم تمتن. طبعا كل واحد يحمد ويشكر بطريقته، مم. طريقته عم تحمد وتشكر وتمتن. تأكد إذا بتسويه يكفي مرة واحدة أن تشوف
الحالة تلاشت اللي كنت بدك تسوي فيها مشكلة. انت شحنت حالك بطاقة كانت ناقصتك. ليش نحن عندنا وقت اللي بيكون الواحد معصب ومتوتر وبده يكسر، بده يضرب، بده يحطم، بده شو بيقول له الثاني؟ عد العشرة يا زلمة، عد العشرة. مم. ما تعد العشرة؟ خذ شهيق 4 عدات، حبس عدتين، زفير 4 عدات، وشوف شو بصير. مم. انت وعم تسوق السياره كسر واحد عليك هيك فجاه، كسر واحد عليك فجاه، او زعجت او صار في شيء بالسياره بلشت تتعصب، وانت معصب راح تسوي حادث. لا بالعكس طبعا، بدون ما تغمض عيونك هنيك وانت بالسياره، اعمل وانت ورا المقود، اعمل هالتمرين التنفس هذا وانت عم تحمد وتشكر، وكمل طريقك. راح مم. تشوف انه كل الطاقات السلبيه سحبت منك مع الزفير، تلاشت. هي إحدى الطرق. في طرق ثانية، مثلا جلسات الاسترخاء. جلسات الاسترخاء، التأمل. نحن عقلنا مثل القرد، طالما هو عم يتغذى قيد الحياة ما بيوقف على غصن معين، من مم. فكرة لفكرة، من فكرة لفكرة، سواء نحن نايمين فايقين أو نحن نايمين، لا يتوقف العقل عن التفكير، عم ينتقل من فكرة لفكرة. بعض العلماء بيقولوا بتراودنا في اليوم الواحد في المتوسط 60 ل 80 ألف، والبعض بيقولوا 100 120، يعني خلينا نقول 800 100 ألف فكرة باليوم. مم. تخيل هذه الطاقة اللي عم يستهلكها دماغنا. وبالمناسبة الدماغ هو أكبر جهاز مستهلك للطاقة في الجسم، وبالأخص ونحن نايمين. مم. البعض بيفكر وأنا صاحي، لا، ونحن نايمين أكبر جهاز مستهلك للطاقة هو الدماغ، لأن عم ينتقل من فكرة لفكرة. لهيك بتشوف أحيانا أوجاع الرأس، تشوف حالك تعبان وأنت ما قمت بأي عمل، مرهق وأنت ما قمت بأي عمل عضلي. أنا بحاجة اكبحوا لهالعقل هذا. تفضل. دكتور مصطفى، هلا ممكن البعض يقول هذا الحكي لنقول م- يعني لنقول ما له علمي، هذا الحكي ما له علمي. تمام. انا اذا واحد بيقول لي حكي ما له علمي، بقول له واحدة من الشغلات اللي هو مثلا تابع الدكتور جو ديسبينسا، انت حكيت عليه. واحد من العلماء طبعا من ضمن كثير اللي اثبتوا هالشغلات، اللي اثبتوا فعالية هالامور هي بالعلم وبالتجارب. تمام، هي وحدة. الشغلة الثانية بقول له اياها اخي بدون ما تقرا كتب وتقعد تشوف، ممكن جرب. بس انت شو بتقول له؟ أنا بقول له أي واحد بده يقول لك فكرة بقول له أنت محق صح، مم. بس ليش مسكر عقلك؟ طيب جرب الفكرة الثانية. مم. انت محق، وانا ما رح ناقشك. اي واحد بيقول لك راي قل له انت محق، بس طيب جرب الفكره الثانيه راح تضرك شيء، مم. جرب الطريقه الثانيه راح تضرك شيء. انا بيجوني على دوراتي، انا دوراتي كورسات طبعا بمستويات مختلفه، وقت اللي كنت اللايف تسويهم بسوريا او بدول ثانيه مسوى 4 أو 5 ايام، كل يوم 4 5 ساعات، وقاعدين مشدوهين، قاعدين مشدوهين، ما عم يتحركوا كلهم. بالاخير صارت اكثر من مره ساعتين، ساعتين ونص، لا استراحه. طيب ما تعبتوا؟ مم. خلينا ناخذ استراحه شويه، خلينا ناخذ استراحه شويه. يعني انا ممكن بالنسبه لي ضل 4 ساعات وانا على جرياتي وانا عم بحكي، مم. وهن عم يضلوا 4 ساعات وهن مشدوهين. ايه طبعا بيجيني اشخاص، واشخاص كثير بالبدايه بيرفضوا ورافضين بالمطلق هالكلام هذا. بس ليه جايين لنشوف شو عم تحكي، قد ما سمعنا فيك وقد ما هيدي. كويس، كويس، تابعوا معي. بالاخير بينتقلوا 180 درجة. والله حدثت حالات كثيرة 180 درجة بأفكارهم، بتصرفاتهم، بمشاعرهم، ومن فشل بالكامل إلى نجاح بالكامل وتفوق وتفوق. ليش أنا بدي أحصر حالي بهالفكرة اللي أنا متبرمج عليها انه مم. ما انه علمي؟ اخي كل هالكلام هذا ما انه صح، ما انه صح. كلهم انا عم بحكيكم طيب خلينا نحكي الان بالهندسه، نبلش. الهندسه هيك بتقول؟ الهندسه علم ولا ما علم؟ وانا بدي احكي لكم بالهندسه بالاهتزازات والذبذبات. انا بننتقل على الاهتزازات مم. والذبذبات. الاهتزازات والذبذبات شو؟ هيك هذه علم، وانا عم بحكي علم، انا ما عم بحكي خزعبلات، مم. وانا ما عم بحكي خرافات، ولا عم بحكي اديان، مع اني بجيب كثير مستندات او شهود من
الكتب الدينية. يعني أنا بقرأ هذه الأديان ككتب حكمة. مم. مش والله أنا بدي أتفاخر إني ختمت القرآن أو الإنجيل. القرآن خلينا نقول عن القرآن برمضان 3 مرات بس ما دخل شيء لهون، أو ما طبقت شيء، إذا أنا مم. ما إلي علاقة بالقرآن ولا إلي علاقة برب هذا القرآن اللي بعثه إلي. أنا ختمته مشان أتفاخر قدام الشيخ فلان أو قدام فلان أو علان أو قدام جاري أو قدام أهلي. هيك بتكون بسطت وأنا ختمته للقرآن. أي واحد بده يعارضك وهذا حقه. كمان وقت اللي بنكون كلنا بنفس الاتجاه هنا في خطأ، مم. في شيء ما مظبوط، بدي أتقبله لهذا اللي عارضني. تفضل، انا عندك حابب شيء؟ انا حابب انا حابب اقول لك انا حابب اقول لك شغله على التغيير كثير. مثلا تجربه شخصيه طبعا، وعندي كمان رفيقي عبود اللي معي بالقناه. هو مثلا واحد من الناس اللي غيرنا كثير هو جو ديسبينسا. تمام. وعملنا تمارين تأمل اللي عم تحكي عليها وعم نعملها كل يوم وغيرت حياتنا كثير شغلات من برا. العالم وقت بتجي مثلا بقول لهم انا تغيرت حياتي وهلا مبسوط اكثر بحياتي وكذا، بيقولوا لي طيب شو صار؟ يعني شو صار اذا بقول لهم انا هلا مبسوط اكثر بحياتي او عم حب العالم اكثر؟ كنت عم تحكي على طاقة الحب مثلا، او انا ممتن او الى اخره وعم بعمل تمارين تأمل وكذا. بيقولوا لي لا، بدي اعرف ايش صار بحياتك. بقول لهم ايه صار معي مثلا بالشغل، تغير شغلي بشغلات تانية بعلاقاتي الى اخره. كل شيء. بس هذا مو المهم. المهم شو تغير جوا، صح؟ إذا لم يبدأ التغيير من الداخل، إذا لم يكن التغيير من الداخل فهذا ما هو تغيير. امم. أول كلمة بكل كورساتي: لنعمل معا من أجل بناء الإنسان امم. عقليا امم. ونفسيا وجسديا وروحيا. ركائز متنوعة، مش ركيزة واحدة. البعض يحاول لبناء الإنسان مادي، يحاول يبني حاله ماديا، يحاول يبني حاله جسديا، يحاول يبني حاله روحيا. وهذول ما بيهموني، ضل ناقص وإنسان غير مكتمل. ولن تصل أو تعرف ربك إذا ما كنت وقت بتكون هذا الإنسان المتكامل. إذا لنعمل معا من أجل بناء الإنسان عقليا ونفسيا وروحيا وجسديا، حيث التغيير يبدأ من الداخل، لأنه عملية البناء هي عملية تغيير، انتقال من حال لحالة. إذا كان هذا التغيير جايني من الخارج فهو تغيير قاتل وهدام. امم. إذا أنا ما تغيرت من الداخل أنا راح يكون التغيير عندي قاتل وهدام. وهذا اللي صار عندنا في مجتمعاتنا العربية. كل نظام عربي أنا الصح وبس ولا يمكن يتغير، وكل شخص عربي أنا الصح وبس ولا يمكن يتغير. وهدول عم ينكسروا وعم يتهدموا. لو كنا نحن متقبلين حالنا ومتقبلين الآخر وعم نقبل هذه التغيرات، لو وين كنا وصلنا الآن بهال 15 سنة إلى 14 15 سنة وصرفنا هذه الفلوس من أجل بنائنا وتطورنا؟ لو وين كنا وصلنا؟ على القمر. بس نحن ما لنا متقبلين إنه نحن نتغير. وهذه مشكلتنا، فعلا مشكلتنا. وأنا كاتب في هذه اللمحة عني من حياتي وتجربتي الشخصية، تحت عنوان حياتي وتجربتي الشخصية، إنه نحن جيل الثورة، جيل الخمسينات والستينات، جيل الثورة، بدنا نغير كل العالم. بدنا نشيل، بدنا نحط، بدنا كذا، بدنا كذا. ولذلك حدثت معنا هذه الانكسارات، حدثت معنا هذه الانهيارات حتى في جسدنا. الأمراض الكثيرة، الآلام، والآلام في المجتمع، في مستوى المجتمع وعلى مستوى البلد ككل. التغيير يجب أن يبدأ من الداخل، لأنه نحن كنا مفكرين أنه كل الآخر الخارج هو غلط وأنا الصح وبدي مشيه إجباري عنه على طريقتي. هنا قمة الخطأ. هنا قمة الخطأ. وقت أنا آمنت بهذه الفكرة الأساسية واللي هي كانت المنطلق لهذه التغيرات الجذرية في حياتي، والله فيني بقول لك بكل معنى الكلمة حدثت معجزات في حياتي. وطبعا وفي حياة اللي متابعيني آلاف القصص، بالآلاف. قصص الشفاء الذاتي طبعا. حكيت أنت عن قصة جو ديسبينزا. هذه قصة ملهمة. بس يا ترى وقت اللي أنت عم تحكي قدام هالناس هدول وقصته، وأنت أكيد بتعرف طالما هيك قصة جو ديسبينزا، وهو بعمر العشرين صار معه حادث مروري، عموده الفقري تهشم بالكامل. تهشم بالكامل، بتعرف 8 فقرات تهشموا بالكامل. عملية 2 3 بأمريكا، كذا عملية. وقالوا له أنت لا يمكن بقى تقدر توقف أو تمشي. ورجع، راجع أفكاره: أنا قادر. كلمة أنا قادر تخلق المستحيلات.
وكيف بلش؟ قال له انا بدي اطلع من المشفى، بدي نعملوا له لسه عمليه. قال له انا بدي اطلع من المشفى. طلع من المشفى. بدي نحطوا له صفائح لسه وكذا. قال له انا بدي اطلع من المشفى. طلع من المشفى على السرير. ما بعرف اذا بتعرف قصته بالكامل ولا ايه. طلع من المشفى على السرير، وطلع لعند رفيقه، بلش يجلس جلسات التأمل والتخيل والاستبصار. وجلسات الاستبصار رائعة جدا. ليش؟ انطلاقا من حقيقة علمية. مم. بدهم يجوا كمان الناس تاني يقولوا لك هات اثبت لنا اياها. مم. يقولوا المثبتة بالاهتزازات. بس اولا اثبت لهم تامنوا انت بهالشيء هذا. الحقيقة علمية انه هذا العقل لا يستطيع ان يكون صورة او شكل او خيال لشيء لا وجود له. تمام. لا يستطيع ان يكون صورة او شكل او خيال او يرسم صورة لشيء لا وجود له. لكن قد يكون هذا الشيء موجود الآن وهنا، وقد يكون موجود في زمان آخر، في مكان آخر. بعد شهر يمكن يصير هالشيء هذا، أو شو يشوفوا بعد سنة في مكان آخر، بكوكب آخر، بعالم آخر. قد يكون هذا الشيء موجود. لذلك عقلي فينه بيتخيل هذا الشيء. الآن وقت اللي بلش هو بجلسات الاستبصار، جلسات التأمل والاستبصار، visualization، بلش فيها. قل لك بالبداية 5 دقائق ما كنت أقدر أقعد وركز مم. على فقرة معينة. صعبة كثير، وفعلا صعبة، لأنه أفكارنا مثل القرد بتشوفها انتقلت راحت مم. ورجعت راحت ورجعت. لهيك نحن بدوراتنا بنعمل تمارين كثير على تركيز الأفكار. أنا بدي أركز على فكرة معينة، بدي أركز عليها. بعد أسبوع بلش شي نص ساعة، ربع ساعة، نص ساعة، يقعد ويركز. بلش الفقرات المهشمة فقرة فقرة، يركز وعم يتخيل كيف الفقرة المهشمة رجعت. وهذه فعلا عقلنا دماغنا قادر يبني هذا الشيء. كيف رجعت؟ بلشت تولد هالخلايا، بلشت تتولد هالخلايا، رجعت إلى شكلها الطبيعي. صارت وصلت جلسات الاستبصار تبعه للساعة ونص، ساعتين في كل جلسة، ويعملها باليوم مرتين. وبتعرف بعد 6 أسابيع، بعد مم. 6 أسابيع بلش يتحرك. تحرك كم خطوة في الأسبوع الثامن. في الأسبوع الثامن صار يتحرك بالبيت ويشتغل بأعمال البيت، يقوم لحاله بقى مم. بأعمال البيت. بالأسبوع العاشر، أعتقد حسب ما بتذكر، بالأسبوع العاشر رجع إلى عمله، مم. رجع إلى مكتبه وعمله. نحن قادرون نخلق المعجزات. بس يا ترى عندنا هذه القدرة أنه لنشوف هذه الصورة اللي أنا بدي إياها؟ عندنا هذه القدرة لآمن بهالشيء هذا ولا؟ تجيني ايه انا قادر، انا قادر، ايه انا قادر. شوف اجت صورة تانية معاكسة. ما مم. بدك تشتي؟ ما صار لك انت 20 سنة بهالمرض هذا، ما صار لي 30 سنة انا بايدي، كيف بدي اشفي حالي؟ ماشي. انا بالمناسبة تخلصت من النظارات 20 سنة مم. ورجعت لهم. رجعت لهم يبدو بقرار مني. بس وقت اللي ما في نظارات كمان تابع حياتي بشكل طبيعي. مم. إيه. اذا أنا حابب بس أحكي بالإيمان. على جودي سبنسر، إنه ايه هو تفضل. قصته ملهمة. لكن إذا واحد بيشوف على اليوتيوب بيتابع بشكل مستمر بالعالم اللي بتروح تعمل له ريتريت بسموها، يعني بتروح تحضر له كمان هيك أيام مثل ما أنت بتعمل، بتصير معه معجزات مثل ما صارت وهو معه معجزات. فهذا الشيء عم يصير، يعني أي حدا عنده شك بالموضوع في يشوف. فيني يشوف، بس بده يكون هو أول شيء مؤمن. امم. بدك تكون مؤمن. أنت رايح بدك تكون مؤمن. بالبداية يمكن يكون هذا الإيمان ضعيف، امم. بس شوي شوي ما نؤمن به نراه أمامنا. امم. يا ترى عندك هذا الإيمان؟ أي سؤال. راح أجيب لك قصة مثل ايه. قصة جودي سبينزر. اه. قصة جودي سبينزر حقيقية، وقصة تتكرر الآن بذكريات على الفيسبوك بين فترة والتانية. سيدة شامية كانت تواصلت معي من زمان، هذه من سنوات تواصلت معي وحكت لي عن قصة مقعدة، مقعدة صار لها حوالي 15 سنة مقعدة ما عم تتحرك. امم. طبعا مرت كذا ومرت كذا، بما فيهم أمراض الظهر وأمراض كذا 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 كذا.
بما فيهم أوجاع مؤلمة بالعين، بما فيهم أوجاع مؤلمة بالعين. راحت على بيروت، قالت له يا دكتور إذا بتريد اقلع لي عيني. ما عاد بقى عم بقدر يتحمل. عالجت ما في. الآن بعين اصطناعية. أوكي؟ تواصلت معي تواصل عن بعد، عن بعد بوقت لسه الفيسبوك كان في بداياته، أو عبر مواقع. بتذكر بعتقد في عندي برنامج إذاعي عم نحكي عن هذه الأمور. وبهذه الفترة برنامج مباشر، ممكن المستمعون يتصلوا ويسألوا أسئلة مباشرة وبدون أي تحضير، بدون ما بعرف. حتى هي ما بعرفه ولا لم ألتقي فيها، حتى الآن لم ألتقي فيها، بس تواصل مستمر معنا سنوات عديدة. الآن نسبة الرؤية عندها 1/10. مقعدة بالفراش لسنوات طويلة جدا، ما فيش حل. وحتى كتبت لي انه في بعض الاحيان كانت تاخذ 7 حقن مورفين يوميا لتخفف الالم. 7 حقن، مش حبوب، حقن ليخف الالم. ومع هذا انحلت مشكلتها. بالبرنامج شال التليفون تحكي معي، عم نحكي بهذه الامور الان. وكان موضوع افكارنا وامراضنا، وعن كتابي اسرار العقل الباطن اعشق مرضك. طبعا كثير انتقدوا انه كيف انا بدي احب مرضي، كيف بدي اعشق مرضي. هذا اللي انا بدي اعشق، بدي احبه لمرضي وبدي اشكي له وامتن له. شالت واتصلت، جيت وقتها مع لا باس، وقلت لك قديش ايمانك بنفسك، قديش ايمانك بربك انت. الرب اللي نفخ فينا من روحه اعطانا كل ما عنده، نحن اللي اجينا وحطينا هذه الحواجز. قديش ايمانك بربك كثير، قديش ايمانك بنفسك كثير. فاذا عندك ايمان الان بتقومي وبتمشي ولو خطوه واحده. اذا عندك فعلا ايمان الان بتقومي وبتمشي ولو خطوه واحده. حكينا بمواضيع مختلفه. بعد منا سكرت التليفون، فعلا قامت مشيت 3 خطوات واو. وصاحت لاولادها، اولادها شباب، تعالوا ركضوا مباشره انه يمكن تكون وقعانه او في شيء شافوها. برا اتخذوا، هي اول مره. ومن وقتها لهلا وهي تقوم بكل اعمال المنزل وتنظيف السجاد وبس هيك. واجيت الكورونا، فتره الكورونا اجيت الكورونا وعالجت نفسها. قصة زي قصة جو ديسبينزا. أنا هلا تفضل. السؤال حأسألك سؤالين أخيرين. كيف تفضل. كيف بنقدر كيف بنقدر نعطي أفكار للعالم إنه مثل ما عم تصير معجزات على المستوى الفردي، نحن ممكن تصير معجزات على مستوى البلد كلها. والسؤال الثاني اللي هو مرتبط فيه، إذا كل شيء مشي بأحسن سيناريو ممكن وكل واحد عن جد قدر يشتغل لحاله لحتى يعمل كل شيء بيقدر يعمله ليبني البلد، تمام؟ كيف بتكون سوريا ب 2035؟ كثير كثير كويس. ده في دراسات ودراسات علمية وموجودة لعلماء، لا صينيين ولا إيطاليين، بهذا الاتجاه. إنه إذا استطعنا نحن، أفكارنا هي عبارة عن أفكارنا، مشاعرنا، أحاسيسنا، نوايانا، كلها اهتزازات وذبذبات. هندسة، كلها اهتزازات عم تنتشر في هذا الكون على شكل اهتزازات وذبذبات. شو نوع الاهتزازات اللي عم نرسلها؟ شو نوع الاهتزازات؟ هذا الكون كله هو كون اهتزازي ذبذبي. انت شو عم تعمر في هذا الكون؟ انت شو عم تبني هذا الكون؟ اهتزازات وذبذبات محبة، خير، سلام، امان، ولا اهتزازات كراهية، عنف، دم، دمار، دم وما شابه ذلك؟ انت عم تبني هذا الكون حواليك في الاهتزازات. في دراسة علمية بعتقد نسبة معينة، إذا خلينا، إذا قدرنا نوصل في جلسة تأمل جماعية قدرنا نوصل لنسبة معينة من البشر، مم. من مجموعة بشرية معينة. مثلا نحن سوريا عندنا 20 مليون. مم. بعتقد 0.0، ما عاد بقى أذكر، بدي أرجع عليهم. 0.01%. إذا استطعنا أن بنفس اللحظة نرسل نفس ذبذبات السلام والأمان والهدوء والبناء، تستطيع أن توقف أكبر حرب في العالم. مم. وبالمقابل تستطيع أن تبدأ حرب الآن من حيث لا شيء. وأجروا دراسات على حروب
محلية في مواقع معينة، وقدروا يؤثروا بهذه الطريقة، وتأثيرها بيقول لك أكبر من تأثير أكبر قنبلة نووية. تأثير هذه الذبذبات، لأني أنا عم برسل مجموعة كبيرة من البشر، إذا قدرنا نوصل هذا العدد في لحظة زمنية محددة وأرسلنا ذبذبات السلام والهدوء والبناء، واستمرينا بهذا الإرسال لسنوات، تأكد سوريا ال 35 تكون من الدول الأولى في العالم. يا ترى نحن قادرون؟ خلينا نرسل ونبث هذه الذبذبات كلنا دائما، نعلم الناس على المحبة، ذبذبات المحبة، نعلم الناس على تقبل الآخر، على تفهم الآخر، على احترام الآخر. بس هون بدنا نبدأ أول شيء من نفسنا. إذا أنا ما بحب حالي، وإذا بتيجي بتعمل استطلاع 95 بالبشر ما بيحبوا حالهم، أنا أول سؤال بسأله لأي واحد بده يجي يعمل عندي جلسة: قديش بتحب؟ إيه، أنا بحب حالي وبروح بشتري لحالي أغراض وكذا. بعدين بوجه الأسئلة في اتجاه آخر: إذا أنت ما بتحبي أو لا بتحب حالك، أنت ما بتحبي حالك 0%. والله صح، وأنا مفكرة بحب حالي. إذا إحنا أول شيء بدنا نتعلم نحب حالي، حب حالي لحتى أقدر أحب الآخر. بدي أتعلم أتقبل حالي لحتى أقدر أتقبل الآخر. العمل هالشكل هذا، يا شوف لك، شوف هالمنخار هذا، شوف شوف كيف لك شعر بلش يبيض. ماني متقبل حالي. شوف هالصدر، بدي اروح بدي اعمل عمليه تجميل. هذه بقول لها اذا بتروح بتعملي 50 عمليه تجميل ما راح ترضي على نفسك ولن تقبلي الاخر. اذا انا ماني متقبل حالي لن اتقبل الاخر. اذا اول شيء بدي بلش من حالي، بدي احب حالي لحتى اقدر احب الاخر. بدي اتقبل حالي لحتى اتقبل الاخر. وهذه كان عندي كورس عن محبة الذات، كثير كان كويس. الآن إذا قدرنا نرسل هذه الذبذبات ونكتر المجموعة البشرية اللي عم تفكر بنفس الطريقة، تأكد سوريا بلد رائع، وبلد بعد ما بدي أقول لك 15 10 سنوات، 5 سنوات رح تكون في القمة. يا ترى فينا؟ الآن خلينا ماشي. اجوا ناس لهم صفة دينية معينة، متدينون كذا كذا، معلش أنا ماني ضد. طيب انشروا من خلال هذه الجوامع طاقة المحبة. إياكم أن تنشروا طاقة الكراهية وتبلشوا السكاكين بالآخر اللي هو لا ينتمي لكم، لأنه أنتم بتكونوا ضد ربكم. ربنا قالنا أنا ما رح سويكم سواسي، وربنا قالنا أنا سويتكم جماعات مختلفين، شعوب وقبائل مختلفة خلقتكم. فبدك تتقبل الآخر. إذا قدرنا من خلال المنابر اللي بدهم يكتروها الآن دينية إنه نتقبل الآخر ونحب الآخر، أنا معهم 100% وأؤيدهم. وأنا راح أنشر أيضا من جهتي اللي مختلفة عنهم أيضا تقبل الآخر. تمام ماشي. تمام تمام. انا والله الشيء اللي بتمناه وقت بنزل على الشام او بنزل على أيوة. سوريا اي مدينه كانت، انه نلاقي مثل ما بيكون هون بمدن اوروبيه وتقريبا باكثر مدن العالم في شيء اسمه التامل، walking meditation، يعني التامل على الماشي. وبيصير هذا هلا مثلا عند جو ديسبنسا بيصير بكل العالم بنفس الوقت. بتمنى وقت ننزل على الشام نعمل هيك شيء، يكون في تجمعات تعمل هالشيء، لانه مثل ما انت عم تحكي اذا ولو نسبة قليلة جدا من العالم شاركت بهالشيء حيغير كل شيء بالبلد، كل الطاقة بالبلد حتختلف. تمام، فكتير حلو الحكي دكتور. انت في حابب تحكي اي كلمة أخيرة قبل ما ننهي؟ هلا أنا حابب أحكي فقط: خلينا ننشر طاقة محبة. مم. ودائما الآن نحن بأمس الحاجة طاقة محبة. بلشوا فيها من نفسكم. طاقة تسامح، طاقة تقبل. خلينا نتقبل الآخر. أنا ما بدي أسوي، أنا إذا سويت كل الآخر مثلي فأنا أجرمت. مم. هذا إجرام. ما بدي أسوي الآخر مثلي، لأنه في هذا التنوع، والغنى في هذا التنوع، الثروة البناء في هذا التنوع. أي بناء بدك تبنيه ما بتبني من نوع واحد من الأحجار أو من المواد معينة. ألف مادة خليطة في هذا البناء بيطلع بناء جميل رائع، تحفة فنية. تمام محبة، تسامح، تقبل. خلينا ننشر الآن في هذه الظروف كل واحد بطريقته الخاصة. خلينا نتابع في هذه الظروف وننشر طاقة المحبة، تسامح،
تقبل. نحن بحاجة لها الآن ودائما طبعا، بس الآن بشكل خاص. نحن بعتقد أنا جاهز لجلسات تانية حول أي مواضيع تانية، مواضيع أخرى. تمام، يا حلو ريت. كثير دكتور مصطفى. أنا أول شيء حابب أقول لك إني انبسطت بالحديث معك، وأنا برسل لك كل طاقة الحب من قلبي عن جد، والامتنان للوقت اللي أعطيتنا إياه، لكل المعلومات اللي شاركنا فيها. وإن شاء الله هي بداية جديدة، يعني إن شاء الله هل أول تواصل بيناتنا حنعمل لسه شغلات إن أكثر شاء مع الله، إن بعض شاء الله، إن شاء الله. شكرا، وشكرا لك، وشكرا تعاملك بهذه الطريقة وهذا العرض ونشرك لهذه العلوم. كل واحد منا عم ينشر هذه العلوم بطريقته الخاصة. أنا بلشت، صار من كتبي الآن عمرها 25 سنة، ومن أروع الكتب في هذا المجال. مش لأن كتبي لا، بس لأنه فعلا فيني بقول لك تقريبا كل المدربين بالعربي استفادوا من كتبي في هذا الاتجاه، وهي سلسة سهلة القراءة. هذه الصفة العامة لها، مفهومة، جيدة. أنا بلشت بهذه الطريقة. قبل ما ينشر كتبي كان في عندي طرق أخرى: لقاءات، حوارات، ندوات، محاضرات. كنا نطلع على المراكز الثقافية، يكون أحيانا 10 أشخاص. بس أنت وقت اللي بتروح على ضيعة وبتنشر فكر بين 3 4 أشخاص، بينتشر بالضيعة ككل، بصيروا يحكوا. مم. مم. لا توضع الحدود، لا نوضع الحدود لأنفسنا، وإنه الآخر لا يمكن. راح يقولوا لك إنه والله الآخر لا يمكن مش حيفهموه. معلش، بيطلع واحد منهم بيفهم، بصير متابع إليك، بكفي. مم. شكرا لك. شكرا لك دكتور مصطفى. الآن في انتظار أنه نشوف هذه على المواقع تمام. التواصل المختلفة.